خطفت كم واحد من البلاد اللي مسرحينك فيها؟ خطفت كم واحد انت؟ من بلد ايه؟ من طنطا. خطفت 2 من طنطا؟ عطيتهم لمين؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. النهارده يعني هنتكلم في حاجه مهمه خالص. انا عندي كارثه حصلت معايا حرفيا امبارح والنهارده. الظاهر ان في عصابه، العصابه دي اساسا صاحبها او يمكن هو رئيس العصابه بتاعها في اسكندريه، تمام؟ ده مسرح الاطفال، مسرح العيال، بيبعت طفل، تمام؟ بيبعت طفل عشان ياخد اي طفل يجابله، يقول له تعالى عشان اوديك البابا، تعالى عشان اوديك الماما. انا امبارح دخل عليا المكان بتاعي في الاكاديميه، فبيقول لي ايه؟ بيقول لي الطفل ده انا يلزمني. بقول له ليه؟ قال لي ده اخويا وعاوز اوديه لابويا. اتصلت على ولي الامر، ولي الامر نفى ان هو بعت حد. استدعيت ولي الامر، انا خدته امبارح بنفسي انا وولي الامر وسلمته للمركز، وخلاص حطيت في دماغي ان ربنا كرمنا وكسر شيء فساد واحنا راضيين عليه. فوجئت النهارده برضه نفس القاره مره ثانيه، لقيت نفس الشخص جاي عاوز يستدعي الطفل الثاني من عندي. قول يا حبيبي مين بعتك يا حبيبي؟ مين اللي بعتك يا بابا؟ محمود صعب جابر. منين؟ اسكندريه. قال لك اعمل ايه؟ قال له اخطف عيل. تخطف عيل وتودوا له فين؟ على المحطه. في مسرحين حد تاني غيرك؟ مسرحين حد تاني غيرك في طمه هنا؟ يعني انتوا شويه كتار مسرحينكم في طمه هنا؟ يعني جديد دلوقتي يسرحوا اطفال صغيرين، تخطف اطفال صغيرين، يعني الستات والرجاله بطلت. تسرح عيل يخطف بعيل حتى لو اتمسك بيده عيل وده عبيط ومش هيتعاقب. باذن المولى عز وجل اسلم، تمام؟ انا الفيديو ده يمكن بالنسبه لي الناس دول شيء واحد معين، عشان تاخدوا بالكم من اطفالكم، تاخدوا بالكم من عيالكم. يا اهل طمع خدوا بالكم من عيالكم. خطفت كم واحد يا؟ خطفت كم واحد؟ انت يا خطفت كم واحد من في بلديته؟ البلاد اللي مسرحينك فيها خطفت كم واحد انت؟ من بلد ايه؟ من طنطا. خطفت 2 من طنطا؟ عطيتهم لمين؟ للراجل. عندهم كم سنة؟ 11 و9. خدوا بالكم من اطفالكم. ده للتوعية يا جماعة، ويا ربنا يحفظ اولادنا وربنا يحفظنا يا رب يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده حصل في طمة من شوية، أكاديمية خاصة للأطفال، وطبعا علشان الكابتن أو المدير اللي فيها ما بيسلمش أي طفل غير لولي الأمر بتاعه. الحمد لله الموضوع عدى على خير. عيل صغير جاي له عايز ياخد ولد من الأكاديمية هناك، وقال له إن أبوه هو اللي بعتني، ورغم إن المكان مليان كاميرات ومتأمن كويس ما قالش لا، تقريبا ده أخوه او فعلا قريبه، فاديله الولد وكده كده في كاميرات مراقبه. في وقتها اتصل بولي الامر وقال له في واحد جاي ياخد ابنك، تعرفه؟ قال له لا استنى انا جاي لك دلوقتي. الولد اعترف بحاجات صعبه جدا، قال ان في واحد كبير بعتني اخطف عيال انا ومجموعه معايا. هم بيقولوا ان الولد ده عنده تعب، بس معلش الولد حافظ معلومات، ما تقولش ان هو تعبان ولا عنده اي حاجه. حافظ اسم الشخص كامل، حافظ الخطه، الطريقه اللي هو علمها لهم. مش بس كده، ده كمان الست بتساله خطفت عيال تاني؟ افتكر وقال ايوه خطفت عيلين، وحدد المكان، ده كمان حدد السن، قال واحد 9 وواحد 11. فاذا كان طرق الخطف اختلفت ودلوقتي بقوا بيبعتوا الاطفال ويستغلوهم ويحفظوهم، هيعملوا ايه كويس؟ يا ريت الناس تاخد بالها يا جماعه على قد ما تقدر. كنت لسه من ايام منزل فيديو لولد صغير من محافظه الاقصر، بنت استدرجت وبنت صغيره راح معاها، ولحد دلوقتي الولد ده ما حدش يعرف عنه حاجه، والكلام ده من 3 أو 4 سنين. ويا ريت يا جماعه اي صاحب مكان خاص بالاطفال ما يسلمش الولد لاي حد كده وخلاص غير لما يتاكد من هويته وانه بالفعل ولي امر. واعملوا مشاركه للفيديو ده في كل مكان، شيروه على قد ما تقدروا علشان الناس تاخد بالها والرساله توصل للكل. بس كده، اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.